هلا والله وغلا. هذه أغراض السلطة الرئيسية. هنا جرجير، هذه زهرة، هذا بطاطس. نقطع البطاطس والزهرة زهرة على زهرة زهرة، وهذه نقطع مربعات وسط، وبرش عليه زيت وشوي ملح وحطه بالقلاية الهوائية. سلطة خضار مشوية صحية، ما فيها زيت ولا فيها أي شيء. هذه هي الأشياء الرئيسية اللي تبدأ معي. حياها الله. هنا قطعنا الجرجير قطع صغيرة، يعني مو بتحولون على ورقة كبير، لا قطعوه كذا هذوه. الحين أنقعه بخل وماء، بعدين أشطفه ثاني مرة بموية. البداية الجرجير، هذا هو الجرجير. شوفوا قطعناه قطع صغيرة وغسلناه ونشفناه من الماء، لازم يصير ما في موية أبد. وهذا البطاطس قطعناه مربعات وسط. الحين أحط عليه شوي ملح، طبعا لا تحطون بهارات ولا شيء وانتم تبي تدخلونه بالقلاية الهوائية، بيحترق ويصير أسود. أحط ملح، أملح بطاطس، أحط عليه زيت زيتون عشان ينقلي معي بسهولة. زيت زيتون، أحركه وأحطه بالقلاية. طبعا القلاية أنا ولعتها عشان تصير حارة، عشان لا إله إلا الله يتحمر أو يشوي بسرعة. هذا هو صحن القلاية، أحط فيه البطاطس. إذا تحمرت طلعت وحطيت الزهرة. شفتوا البطاطس ما شاء الله تحمر بالقلاية الهوائية. خلاص الحين أطلعه وأحط الزهرة. هذه هي الزهرة. الحين أحط عليها ملح. طبعا إذا بحط بهارات بحط بعد ما تتحمر عشان ما تسود. أحط كمون عشان الزهرة تسبب غازات. وهذا شفتوا هذا ملح. وأحط زيتون، زيت زيتون عشان يتحمر معي. زيت زيتون. شوفوا خضار مشوية صحية. شفتوا حطه بالقلاية، قربي لي. شفتوا حطه بحوض القلاية. طبعا الزهرة ترى ما يبي لها وقت، انتبهوا له عشان ما تحترق. بطاطس ياخذ وقت لكن الزهرة لا. هذا وش متابعيني؟ هذا زركش، هذا اللي يحط مع الرز الإيراني والسلطات والأشياء هذه. شو بحط شوي كمية وبحط عليه ماء حار ينقع عشان يلين، لأنه كذا قاسي شوي عشان يلين. حطوا على السلطة. أعطيني الموية الحارة. شفتوا زركش، زركش أو زكرش أو ما أدري اسمه، شوي غبص. يلا حطي عليه موية حارة بأنقعه عشان يلين ويصير يعني لين السلطة. خلاص الآن ببدأ معكم تحضير السلطة. شوفوا شلون الخضار هذه اللي قليتها، خضار المشوية بالقلاية الهوائية. شوفوا ما حطيتها بزيت ولا شيء، قليتها بالقلاية الهوائية. الحين بحط عليها شوي فلفل أسود، فلفل أسود، وبحط بابريكا شوي. شوفوا بعد ما شويتهن، مو بقبل عشان ما تحترق بهارات وتصير سوداء. وبحط كمون. كمون طبعا الملح ملحته قبل أشويه. شفتوه؟ الحين قلبوه قلبوه عشان يختلط بالبهارات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. شفتوه؟ خلطته بالبهارات وكل. هذا الصحن، صحن التقديم. أحط الآن جرجير. شفتوا الجرجير؟ أحطه تحت. وزعوا الجرجير مضبوط بعد ما تغسلونه وتنشفونه، يعني تقريبا ما يصير فيه مويه عشان ما يلين السلطة، يلين الخضار. ما شاء الله تبارك الله. خليكم سخيين بالخضار. شفتوه؟ أول طبقة جرجير. بعدين الحين أحط البطاطس والزهرة. بسم الله. شفتوا حط البطاطس والزهرة. هذا تاخذينها معك لأي مكان ولا أحد
عنده عزيمة تبي تساعدين وسوي لهم السلطة اللي بيكيفون عليها. صراحة عجبت الكل ما شاء الله تبارك الله. صحية ما فيها يعني زيوت ولا فيها شيء، لذيذة. جات ضيوف جات أحد أبد سوي لهم ما شاء الله تبارك الله. شفتوا هنا حطيت الخضار المشوية، الحين أحط عليها الصوص. وشو صوص الرانش؟ شفتوا صلصة الرانش فقط تحطون عليها من فوق كذا، ها على شكل خطوط، تعطي مذاق بالمرة روعة، بالمرة مو بشوي ما شاء الله تبارك الله. شفتوا؟ بعدين يا طولة العمر نحط الزركش أو الزركش اللي نقعناه مع، طبعا العصوه خلوا لا يصير فيه مويه. وزعوه على السلطه من فوق، وزعوه مضبوط على السلطه من فوق. طبعا هذا ينحط مع الرز الايراني، ينحط فوق السلطات. شفتوا ما شاء الله تبارك الله. وبالاخير نحط مكسرات، لوز، صنوبر، اللي موجود عندكم متوفر، اللي موجود ومتوفر. شفتوا انا احب اي شيء حشول كذا وفيه مكسرات وفيه اشياء حلوه، صراحه تعطي فخامه للشيء ما شاء الله. الله يبارك لنا ولكم يا رب. هذا لوز، طبعا انا كله محمرته وحطيته بالفريزر، بس اطلع على طول جاهز، سواء للرز سواء للسلطات اي شيء على طول يصير عندي جاهز ما شاء الله تبارك الله. شفتوا صعبة؟ لا. بعدين ارجع احط من صلصة الرانش او من صوص الرانش، احط على المكسرات واحط على الزركش خطوط كذا. شفتوا ما شاء الله تبارك الله. هذه سلطتنا، سلطة الخضار المشوية ما شاء الله الصحية اللي ما شاء الله ما يعلى عليها. كلكم طبقوها وتمتعوا بألف السلطة بالوجود من يدين ماما سارة. هذا أنا مسوية كذي.